سلام البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في احسن الاحوال. اليوم باذن الله جبت لكم واحد الوصفه ديال نزلات البرد بالنسبه اللي فيه الرواح واللي فيه الكحبه. بالنسبه للرواح كتصلح هذه الرواح والكحبه. كاين عندنا هنا الحامض عصرته، هو معصر حامضه خرجت ليا نص كاس. كنشد هاد الحامضه كنخويها في كاس، كنزيد عليها الثومه 3 ديال الضروس ديال الثومه محكوكين، كنزيد عليهم الماء مغلي طايب البنات. كنزيد عليهم عسل ديال الزكوم، كل ما كان كحل العسل كيكون مزيان. عسل ديال الزكوم، الا كاين عندكم عسل الليمون، المهم انا عندي هنا عسل ديال الزكوم، كل ما كان اسود كيكون مزيان. عسل ديال الزكوم ندير منه معلقه صغيره. ها هو البنات، هاد الوصفه هذه رائعه مجربه بالنسبه اللي فيه الرواح اللي فيه الكحبه. درت هنا الحامض معصر وعسل ديال الزكوم و3 ضروس محكوكين ديال الثومه. كنخليوه شي شويه حتى يبرد شويه اللي تقدروا تشربوه، عاد تشربيه. وغزال صراحه راه افيكاس للرواح والكحبه. بالنسبه للوصفه الثانيه فيها هنا البصله محكوكه، بصله حمراء بالحق تكون بصله حمراء ماشي بيضاء، بصله حمراء، ونحكها مزيان قياس معلقه 20 غرام هكاك. نحكها ونزيد عليها حتى هي الماء الطيب، ونزيد عليها عسل ديال الزكوم. نزيد عليها شي شويه ديال الماء طايب. حتى هذه وصفه افيكاس للكحبه وللرواح. اللي ما قدرش يشرب البصله حمراء يشرب هاد الحامض مع العسل والثومه. هادو راه انتيبيوتيك للكحبه وللرواح. شربيها 3 المرات في النهار، وفاش تبغي تنعسي حتى هي تشربيها، لحقاش في الخريف كيتبدل الجو مره بارد مره. هاد الوصفه الاخيره البنات درت فيها البصله حكيتها 20 غرام ديال البصله، ما يعادل معلقه كبيره. الماء سخون كاس كبير، ومعلقه ديال العسل الزكوم. اللي ما عندوش عسل الزكوم يدير العسل ديال الليمون. هادو جوج وصفات مجربين. واللي ما كيقدرش على البصله ولا على الحامض يدير الحليب مع معلقه ديال سكينجبير، معلقه صغيره ديال سكينجبير، وفاش يبغي ينعس في الليل يشربها. وحتى هاد البصله مع الماء سخون هي كتنقي الصدر وزوينه صراحه، غزاله والله. الا انتيبيوتيك الميكروب بالنسبه اللي كيكحبوا عنده الكحبه عامره، تتنقي الصدر من داك الوسخ اللي في داكشي اللي كترمي في الكحبه، سواء الكحبه ناشفه او الكحبه عامره. وبالنسبه لهداك الكاس اللي فيه الحامض والثومه والعسل مزيانه للرواح، حتى هي افيكاس وغزاله مجربه. وكنتمنى الشفاء للجميع والله يحد الباس. وتنتمنى ديروا ليا لي لايك وابوني، واللي ما شافش القناه ديالي
يدير لي ابوني وينخرط معايا.